البنة اليوم double و triple. اي نعم، عصيدة bourgeoise ب 100 غرام pistache و 100 غرام بوفريوة وتنجم تعمل أبن عصيدة وطيح لك 6 كيسان. عصيدة زقوقو تلقاوها بالتفصيل في الفيديو اللي قبل هذايا. sinon عندكم 250 غرام زقوقو، 800 ماء، 130 فرينة و 150 سكر. نتعداو لل couche الثانية اللي هي البوفريوة، ال noisettes ولا البندق. عندي 100 غرام بوفريوة حمرتها وتوا باش نرحيها لين تقر زيتها وتولي لنا pâte كي من هكا. استحقيت 400 ملي ماء، عليهم 50 غرام فرينة و100 غرام البوفريوة اللي رحيناها. نطيبوهم على نار هاديه، وقت اللي تقاد نزيدو نص حكه نستلي. بقبق العصيده راهي طابت، نصبوها في الكيسان وهي تكون سخونة واللي قبلها باردة. نتعداو للعشق نتاعي، ال pistache. خديت 100 غرام pistache، سخنته شوية ومن بعد رحيته لين ولا pâte كي من هكايا. عندي 100 ملي ماء، 400 ملي حليب، 50 غرام فرينه و100 غرام pâte نتاع ال pistache. نميكسيوهم مليح كي من هكايا ومن بعد نحطو نطيبوهم على نار هاديه. وقت اللي تعقاد نزيدو 100 غرام سكر ونخليوها تبقبق كي من هكايا، و bien sûr نصبوها في الكيسان نتاعها وتكون هي سخونه، و bien sûr العصيده اللي قبلها تكون باردت. بعد ما بردت العصيده متاعي بالباهي زينتها بشوية فاكهه، bien sûr مش الكيسان الكل. انتوما تحبوا تعملوا الكريمة تنجموا تحطوا كريمة من فوق. وتوا ما بقى لي باش نقول لكم ان شاء الله مولدكم مبروك.